السلام عليكم الدراري، معكم فيديو جديد ولعبة جديدة. شكون ما كيعرفش لعبة هاد الجني، هاد المرض الازرق. هاد المرض الازرق قالك كيعرف كل شيء، وانا نوريه. على ودكم غنربحوه وانتم غتشوفوا الدراري. دابا غنربح ليكم هذا، ودابا تشوفوا هذا الشخص لعب كل ما كيعرفش. رونالدو، عندي لي رونالدو دالي من السهل حتى للصعيب. عندي 5 شخصيات: رونالدو، نيمار، و كاين بزاف تنقول لكم. هل الشخص لاعب مشهور؟ من نصعب عليه شويه. من الممكن الأصول من أصول مغربي؟ لا. هل الشخص من أصول جزائري؟ لا. هل الشخص عربي؟ نعم. هل الشخص لاعب هجوم بالكرة؟ من الممكن. هل لعب مع فريق برشلونة حاليا مسبقا؟ نعم. هل يلعب أسبق لعب مع نادي ريال مدريد؟ يقول أنا لا أعلم. في البرتغال؟ ناري. هو بدأ. من الممكن. هل قابلت في بيتك مرات؟ لا. هل فازت صاحب الكرة الذهبية؟ من الممكن. هل يعيش في الصحراء؟ أو نو. نعم. لا. هل لا. نو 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 نو. ناري. نعم. هل هذا الشخص مريض؟ هل الشخصية متزوجة ولديها أولاد؟ نعم. هل يلعب ضمن منتخب المغرب؟ ناري. من الممكن. نعم ولا. هل يلعب الشخصية في دور إنجليزي؟ ظاهر لا. حصل تمتلك. ناري. رونالدو ما عنده السيارة. هل مثلت الشخصية منتخب وطني لبلادي؟ نعم. هل الشخصية معتزلة؟ لا. هل الشخصية من أصول؟ لا. هل لعبت ناري قلبني ولا حرام في صفوف فريق مانشستر سيتي يونايتد؟ لا. هل الشخصية من البرازيل؟ لا. هل الشخصية بلجيكي؟ لا. هل تمتلك الشخصية اللغة العربية؟ وأنا ما أدراني. نعم. الشخصية مسلم ديانة وانا ما ادراني. 30 سؤال وباقي ما عرفوش. الحمق ده. ناري. يا رب. والله حرام. ناري. عرفوا كريستيانو رونالدو. ناري. دابا غندير ليه الدراري الكل ما كيعرفوش. غندير ليه جون سينا اللي كيلعب دبليو اللي كيعرفوا راه باينه. جون سينا لاعب دبليو مشهور، ضروري تعرفوه. ما كيعرفوش الحماق هذا نقول ليه نعم. انا جاي منكم الدراري قالك الشخصية نعم. الشخصية يوتيوبر نعم. اللاعب الشخصي في فريق برشلونة نعم. هل يلعب أسبق لاعب مع نادي ريال مدريد نعم. سن الآن من اليابان نعم. هل تحترف الشخصية تمثيل كوميدي نعم. هل الشخصية من القراصنة نعم. هل الشخصية متزوجة نعم. هل الشخصية علاقة معرفة الشخصية نعم. هل سبق الشخصية حكم دولة العراق نعم. هل تحترف الشخصية الغناء نعم. هل الشخصية نعم. نعم. هل الشخصية أصل مغربي نعم. هل الشخصية عربية نعم. الشخصية من عالم السياسة نعم. تعرف شخصية التمثيل نعم. هل الشخصية على قيد الحياة؟ تبغي تقتلينا جون سينا باقي هو صغير؟ نعم. لا. لا. هل تقف الشخصية على قدمين؟ نعم. لا. نوريش قلت. هل من الصفة الشخصية القوم الحزام؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية زوج متوفي؟ نعم. هل الشخصية هل الشخصية زين؟ نعم. هل الشخصية جميلة؟
الآن الشخصية ذكرنا. الشخصية متطورة. نعم. الشخصية تمتلك سيارة. نعم. الشخصية من عالم الألعاب. نعم. الشخصية حقيقية موجودة في الواقع. نعم. تعمل الشخصية في مجال مرتبط بالمساواة أو أبدأ الدراري. نعم. الشخصية الشعر. نعم. الشخصية ناري، ما يعرفوا ناري. الله أكبر، الله أكبر. ذو مصيبة. ناري، ناري يا دراري. what the hell. ناري بقاو عندي 3 محاولات. ناري خاصني نربحو دابا. شكون ما يعرفش هاد اللعيب؟ نيمار. نيمار. شكون ما يعرف؟ بغينا نربحو دابا فهادي. يلا دراري. هل الشخص متزوج ولا لا؟ أنا لا أعلم. هو لاعب في فريق ما. نعم. الشخصية عربية. نعم. اللاعب شخصية من فريق ما. نعم. ناري يلعب. هل يلعب أسبق له مع نادي مدريد؟ نعم. هل يلعب شخصية في الدوري الإنجليزي؟ لا أعلم. نعم. هل الشخصية لعبت في باريس سان جيرمان سابقا أو غريبة؟ نعم. هل الشخصية عضو في أعضاء ناري؟ أنا لا أعلم. ناري مجوش يدغيا. هو ربحتو. هو مبابي. هو ربحتو. شتيت قلت لك أنا عندي محاولة. ليه بقاو عندي 2 محاولات. ليه جبت محاولة وحدة اللي جبت 2 هاد المحاولات هما هادوك غنربحو. ما جبت لي ضيعت وحدة غيربحني. باقي على قيد الحياة أنا. هو نيمار. عارفة مبابي ونيمار. ناري. هو لعبنا الدراري ونديرو دابا ليونيل ميسي. تكلم عربية. نعم. الشخصية مرتبطة بكرة القدم. نعم. نعم. الشخصية من أصول أرجنتينية. أنا لا أعلم. الشخصية في من نقولي الظاهر لا. لاعب في كرة لاعب كرة أرجنتيني. نقول لي لا. هل الشخص يلعب هجوم بكرة القدم؟ نعم. الشخص من أصول فرنسية. نعم. هل لاعب مع فريق برشلونة حاليا وأسبقا؟ أنا لا أعلم. هل لاعب شخصي مع فريق؟ أنا لا أعلم. هل تعمل شخصي في مجال التحكيم؟ نعم. هل شخصي اعتزل؟ نعم. كرة القدم. هل شخصي عربي؟ نعم. هل شخصي يلعب في الدوري الإسباني؟ أنا لا أعلم. هل شخصي من صفوف ليفربول؟ من الممكن نخربطه شوية. هل الشخصية من الجزائر؟ نعم. الشخصية من فرقة بريطانيا. نعم. اللاعب أو أسبق حاليا لنادي ليفربول. أنا لا أعلم. هل الشخصية من أصول فرنسية؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية تعيش في مدينة مراكش؟ عزم نحن المغرب دابا. نعم. هل ولدت الشخصية في ألمانيا الجنسية؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية من مواليد برج السرطان؟ نعم. هل تحدث الشخصية اللغة التركية؟ لا ما تعرفني. هل لدى الشخص 3 أطفال؟ أنا لا أعلم. ما تعرف. أنا ما أعرف. هل تحب الشخص اللون الأبيض؟ أنا لا أعلم. تغذي الأكل الحار؟ بس وأنا مالي ما كنعرفش. أنا لا أعلم. هل تحب ناري؟ ربي كل شيء يولي نويس. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. هو ما جابهاش. هو شتا الدراري.
ربحتوش اللي ربحت هاد المحاولة غنولي انا اللي رابح هاد المرض الازرق، واللي ربحني هو ناري باقي غير ربحني. ولكن دابا اللي ربح هو غيربح، ربحت اللي ربح هو غيربح او غيربح اللي جاب هاد التحدي مرادة غيربح انا، والمجدوش انايا غيخسر هو. يلا الدراري تندوزو الاخر نجيو عندكم. دابا الدراري شغنديرو غنقول ليهم كل ما كيعرفش هاد اللاعب ماشي لاعب ولكن هدا الاخر هدا يوتيوبر هذا ايمن سيمباي كتعرفوه من المغرب. هذا ايمن سيمباي من المغرب كلشي كيعرف ايمن سيمباي يوتيوبر وكيغامر كيدير مغامر في الاماكن المهجوره بحال هكا. نشوفو حتى شخصيه كرة القدم لا الشخصيه قلت لا، لكن ندير نعم. تكلم شخصيه اللغه العربيه نعم. الشخصيه من اصول الجزائر لا. الشخصيه متزوجه انا لا اعلم. خايمتي متزوجه نخلطوه. هل تحترف شخصيه التمثيل نعم. هل تحترف شخصيه الغناء نعم. هل الشخص يوتيوبر نعم. الشخص مشهور بسبب الألعاب الإلكترونية نعم. الشخص من العراق نعم. هل الشخص من أصل سعودية نعم. الشخص من أصل مصري نعم. هل الشخصية مرتبطة بكرة القدم نعم. الشخص من أصل سوريا نعم. هل الشخص من أصل المغرب ناري أنا لا أعلم. الشخصية من الملك المغربية أنا لا أعلم. سبق الجارة الشخصية كوريا أنا لا أعلم إني خربته. الشخصية تعمل في المطعم نعم. الشخصية نحيف أنا ما شغليش فيك من الممكن. الشخصية متخصصة في الروايات قصص الرعب ظاهر لا. الشخصية مشهور في رواية قصص مرعبة نعم. هل تبتدي الشخصية ملابس نسائية نعم. ملو بنت. الشخصية من الأردن نعم. الشخصية من إحدى دول المغرب العربي ولكن نقول أنا لا أعلم. نقول الظاهر أنا لا أعلم. الشخصية قناة خاصة بالموقع اليوتيوب نعم. الشخصية معروفة في طريق الألعاب الإلكترونية نعم. الشخصية لحية طويلة لما عندنا لحية طويلة نعم. الشخصية تعيش في تركيا نعم. تعيش الشخصية في دبي نعم. ولد الشخصية في النار من الممكن المغرب ناري بكي يعرفون هو ربحتو الدراري. هو الدراري ربحتو. هو ما عرفش ايمن سيمباي هو ربحتو الدراري. يلا ان شاء الله ديروا لايك واشتراك تفعلوا الجرس ويوصلكم جديد.